السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. C'est la deuxième fois, c'est la troisième fois اللي راح ندير هاد la vidéo هادي. Chaque fois يكوبيوني. Bon, j'espère هاد المرة ما يكوبيونيش. شفت les commentaires تاع واش نسميك؟ هاي صح، انت سبيتني ولا واش نسميك؟ انت خبيث ومنافق هكذا وخداع وكذاب وما تحشمش على كبرك وعلى الشيب اللي في راسك، الا عندك شيب هكذا. ما نقدرش نقول لك على الرجله parce que انت ماشي رجله و je te considère pas comme راجل هكذا. زاهي عنقرون بلوكيني في la chaîne تاعو، ما شفتش les commentaires تاعك يا هكذا. Alors خاوتي سمعوا مليح، quelque هاد البنادم هدايا Algérien libre اللي اسمه محمود تاع كندا، الرفاد تاع رافع هكذا، رفاد القنيدلات تاع رافع وتاع الدوستيرون ماد ماكس، اللي راهو يعاير ويسب، اللي راهم يعايروا ويسبوا في الصحابة وامهات المؤمنين، هو يجي يديفوندي عليهم ويقول باللي هو مالكي صوفي. زعما هو صاحبك رافع قال لك مالكي انا واصل، ريبوندي له الا كنت انت صح مالكي وكنت صح صوفي، parce que انت شيعي ورافضي خبيث كلب. رافع خير منك في هذا الامر، انت كلب، انت الكلب خير منك، حاشا الكلب، الكلب هو حيوان عنده منافع هكذا. انت bon على كل حال دار des commentaires، المهم سبني فيهم هكذا. انا طحان وفرحان وديوت و je sais pas منين جاب هاد الهضرة هادية، كيفاش sur quelle base، تعرفني، تعرف جدي، تعرف ما على باليش. Mais معليش، انت راك تقول tu habites à quelques centaines de mètres de chez moi، وتقول باللي بوندس عطاك l'adresse ديالي. انا الناس كاع على بالها بيا وين نسكن، ومرحبا بك، ارواح القبة هكذا الا تعرف l'adresse ديالي. Donc ما كان نزيد نقولها لك ياك، ارواح مرحبا بك، السروال نهبطه لك هكذا على كبرك. دوك ما كان لا قدر لا والو، دوك راك تهضر على la réalité. اقسم بالله العلي العظيم تجي عيني في عينك، d'après كاع واش قلت، تجي عيني في عينك السروال نهبطه لك ça va هكذا. ما كان لا يوتيوب لا شكوبي دوك هكذا، وما كان لا قدر لا احترام لا والو، لا دين لا والو. انا ماشي، شوف نقول لك حاجة، اقسم بالله العلي العظيم غير السروال نهبطه لك الا كنت راجل. ارواح كمل على كلامك، ما عاجلا ما اجي، قل لي عاجلا ارواح. مين انت ما تحشمش انت؟ مين انت شماتة انت على كبرك؟ À chaque fois ندير فيديو الرافع يجي ديفوندي عليه hors sujet باش يديفييني. درت commentaire لهذا الدو جا، ماشي ما درتش même pas commentaire، السيد الزاهي العنقه دار له فيديو قال باطار، جا عندي قال لي واش رايك ما حكم اللي عاير الناس؟ تقول لي انا جيت عندك، انت جاي تحرش بيا وتقول لي انا جيت عندك، ما حكم؟ ما حكمه هو؟ ها اقسم اباك، شوف راني شوف راني limite راح نطيح لك، limite راح نطيح لك، وانا ماشي من طبعي الناس تشوف les vidéos تاعي. Bon نعطيكم exemple برك واش راهو يقول. يا ودي ما خلا ما يهضر، ما خلا ما يقول، خسارة بلوكاني، ما الزاهي العنقه بلوكاني، ما قدرتش نشوف. بصح مشبعوه رخصه هنايا في la page ديالو. على كل حال شوف شي يقول لي هذا رضا ميسي، هو c'est la même personne Algérien libre رضا ميسي، هادو كاع clique وحده، si ce n'est pas هو lui-même، parce que عندهم des doublements de personnalité، يكريو des comptes fantômes وكل خطره يجيك une personnalité différente. تحير فارغين شغل ولا تحير. شوف هنا واش يقول لي، pauvre petit con، t'étais con، t'es un con et tu mourras con، parce que انا ماشي شيعي. Et en plus tu es lâche، je sais pas وين شفت باللي je suis lâche. انا نحكمك نهبط لك السروال الى هذه هي الرجله تاعك، الى هذه هي الرجله عندك، parce que انت تقول نجي ليك وكذا ومنا ونوري لك، الى هذه هي الرجله تاعك في الدبزه نفرحك، اقسم بالله غير نعجبك. انا هذا واش نقول لك، انا هضرت معاك dialogue، بوزيت لك question هربت هكذا، نضرب رافع من تجي انت ديفوندي عليه، تحب dévier sujet. علاش نحيت les vidéos تاع هذاك تاع الفيس اللي دار شعر على الخميني؟ علاش؟ Parce que قال لك رافع نحيها، راك خسرت لنا كاع الخدمة. فهمت؟ انت على بالك وانا على بالي. الى الرجله عندك انت دبزه، ارواح، اقسم بالله غير نفرحك نعجبك هكذا. Alors quand je t'ai dit viens sur Skype وهضر معايا، ما نهضرش معاك انت، انت جرثومه، ما نهضرش معاك، انت ميكروب. هضر معايا direct، tu t'es enfui comme un lâche. شوف، et là tu ouvres ta sale gueule، chasseur de chiites، pauvre con مزبله، chasseur de chiites. الحمد لله، هذه شهادة من عند العدو، chasseur de chiites. قولها وعاودها. شوك انايا في رقبتكم كاع كيما راكم يا روافض يا كلاب. واحد تحب يطيح سني مالكي صوفي، هو شيعي هكذا باش يلبس على الناس. هذا الدوستيرون طايح زعما شغل ouais tu sais، رفاد تاع القور هكذا، ما كان حتى شخصيه، قليت كافي. هو على كل حال هو شبرق باين زعما، فهمت؟ هو شيعي تاني شغل متخبي، قال لك انا ما عندي حتى انا je suis pas musulman هكذا. والمهم او باين او بان اللعب دوكا خلاص، ça y est ça y est، ما تقدرش بوزاو لك question، ما تقدرش تريبوندي عليها، تجيك ثقيله. قالوا لك واش تقول في اللي يسبوا الصحابة وامهات المؤمنين؟ قلت لهم يديروا الوافد. انت واش انت ce que tu penses؟ للدوك ما ريبونديتش، question simple، للدوك ما ريبونديتش parce que صاحبك، parce que انت شيعي يا منافق يا كلب. انا نعايرك باش نعرف، ما نعايركش باش ما نعرفش هكذا. ماشي كيما انت تقول عليا ديوت alors que ما تعرفنيش، تقول عليا طحان وفرحان alors que ما تعرفنيش، alors que انت alors que انا لو كان. المهم انا نعايرك باش نعرف. انت منافق وخبيث ومرخس وشماته. زيد واش عندك؟ déjà النفاق يكفي، زعما النفاق يفاصي كاع هاد المعايرات. انت منافق، انت منافق وخبيث، surtout عندك الخبث، خبيث. صح سيدي. جا 007 هضر معاه هنايا، قال له واش انت l'avocat تاعهم باش وشنو؟ شوف هنايا يا ولدي، شبعني سبان، ما شفتش انا هادو ما كاع. شوفها شوش قال لي: يا الطحان يا شموتي. شموتي هذه من جبتها؟ Tu vas regretter le mot خبيث. يا خبيث، زيد ماركي يا خبيث. Je te le promets، je n'ai jamais dit un mauvais mot يا شموتي. انت بديتني، انا بديتك. انت non seulement خبيث ومرخص، mais en plus de ça ما تحشمش، وجهك blindé كيما خاوتك هاينا. والله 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 غير يجي نهار، غير يجي نهار، عاجلا واجلا tu paieras ce mot. واش من mot؟ كي قلت لك خبيث parce que انت خبيث، زيد خبيث. J'habite à quelques centaines de mètres de toi. Je viendrai chez toi et tu me diras خبيث dans ma face يا رخيص. أرواح يرحم والديك، أرواح يرحم والديك، رحم على والديك، أرواح هكذا. بعد أنا نعجبك، أنا راح نفرحك هكذا. شيش دير القلب واروح هكذا هكذا يا رفاد رافع، يا رفاد القنيدلات. Bon زيد واش قال لي؟ كاين بزاف les commentaires. هذا قامورا واش قال لي؟ طيح قامورا دي زاد parce que كان على بالو بلي ما تتفاهموش، et يضرب هذا بهذا. En fait en réel ما كان والو، même les photos خلايا. شوف يا سي، ما رانيش نشعل النار، mais tu dois scanner ce texte de ce bâtard et son message باش هكذايا كي au moins après بلي هو تبلى. يا ولدي ما انا ما المهم خليه يجي معليش. زيد واش قال لي؟ زيد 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 واش قال لي؟ يا ولدي شبعني سبانه والله العظيم، راك تسبيو، سبني بزاف. يا الطحان يا شموتي. بصح كاع مرقولك باللي رفاد، كاع مرقولك باللي كلب. انت chien، tu es un chien d'attaque، انت chien de garde، يبعتوك هاو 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 pour détourner l'attention تاع الناس. ما تقدرش هاد المرة. درك دورتها زعما لينا رجل هاي مانيش، je ne demande que ça. هذاك واش راني نستنى انايا. هيا بين راسك يا الخفاش. جاي تهضر معايا في سكايب، انت تهضر معايا هذاك normalement هذه تقعد لك في التاريخ. انت جرتومه كيما انت هضرت معايا في سكايب، ولا فخره ولا رياء، لا حول ولا قوة الا بالله. السيد يقول لك 007، يقول لك واش داك، واش كاين وعلاش راك تهضر هكذا؟ انت تقول له منه هو دنا لي، انا دنيت لك يا الكذاب، يا المنافق، يا الخبيث، انا دنيت ليك. كش نهار انا درت عليك فيديو، كش نهار انا جيت كومونتيت لك، ها نعاودو نولو شكون commentaire. انت تفاصي les vidéos، انت كذاب، تفاصي les commentaires، تفاصي les vidéos، انت منافق. انا les vidéos تاعي كاع راهم هنايا، ما فاصيت حتى وحده، ما فاصيت والو. نهضر مع رافع من تجي تجيب les questions في انا نهضر في الشرق، انت تجيب les questions في الغرب pour détourner. وجاي حاب دير لي ticket تاع علي بالحاج، ticket تاع الفيس. ما تاكلش معايا هاد العقليه، ما تاكلش معايا. التوجه تاعي باين معروف، انت شيعي منافق خبيث رافضي خبيث، بيك بماد ماكس بالدوستيرون برافع كاع كيما راكم. mais هادوك هما مخرجينها طايطين. انت جاي رافع قال لك انت نصيبي، répondez له. En attendant تجي عندي زعما تعطيني طريحه ولا واش راك تهضر. المهم en attendant، entre-temps دير فيديو لصاحبك قول له يا ولدي راك غلط، امام مالك ماشي نصيبي والمالكية ماشي نواصب، او قال لك نصيبي وما هضرتش، وتقول لي انت سني وشي، انت سني وصوفي دقت لك ما حملتهاش كي عريتك هكذا، وتزيد تجي عندي لهنا في la réalité. ماشي نعريك هذه المرة، خليها لك هكذاك، هيا كون فحل والله. جاي زعما وتكتب وتسب وتعاير. راك مخبي وجهك، انا نوري انت راك مخبي وجهك، ورينا وجهك، ورينا وجهك نعرفو كيفاش داير نتايا. هكذا c'est facile، انا ما نعرفكش، تقدر تخدعني بحطبه ولا بربانه للراس ولا من اللور، ما نعرفكش. ارواح راجل عند راجل، وري وجهك للناس تعرفك. ال commentaire هذا راه مسجل، راني سجلته، تعرف l'adresse ديالي ومنه هذا واسمو تهديد. انا ما نديبوزيش بيك plainte هكذا كش ما يصرالي غدرا. كاين اللي ديبوزيو بيك plainte وكاين اللي يجيبوك من قاع شادي، راك فاهم؟ هكذا يجيبوك. بصح تجي ليا في حالة ما تجي عندي انا نعجبك، التم تعرفني انا شكون. السلام عليكم ورحمة الله.